Actuellement واش رانا نشوفوا par rapport aux autres, c'est des prix par rapport. Il y a une chose, la marque اللي vraiment كيما Tecno vraiment غاليين par rapport aux لهادوما هادو، الله يبارك. ومن جميع الناس اللي عندهم بزاف دراري، هذا هو المشكل. سما il faut un autre salaire pour avoir tout ce qu'ils ont besoin par rapport à الاخر. حنا on aime bien ان شاء الله même les prix، لازم تكون concurrence تاع les affaires باش les prix ينجموا يطيحوا. ايه، على هادي اللي حنا ماذا بينا، mais واش راني نشوف par rapport لبرا، الله يبارك. العام اللي فات les prix ملاح، السنة حاجة مليحة على كل حال. واش داروا دوكا حاجة مليحه، واش داروا في هذا la foire هذا، les prix à la portée de tout le monde كما يقولوا. Par rapport العام اللي فات، السنة خير بزاف في côté تاع papeterie ولا côté تاع الحقائب وكذا، ثاني les prix ملاح par rapport العام اللي فات. Les prix هنايا خير من المكتبات، تلقاي تقدري تربحي واحد bénéfice شويه، كاين bénéfice مليح. حنا déplacينا لهنا، على كل حال bénéfice مليح.